إذا نواصلوا مع لا دوزيام بارتي تاع الفيديو اللي هي تبدا من لاباج 19 حتى لاباج 22. Alors نهضروا هنا على لو غراديون et la matrice jacobienne d'une fonction de deux variables. D'ailleurs le gradient هضرنا عليه من قبل. Donc هنا la définition تاع le gradient كي يكون عندنا une fonction plusieurs variables, deux variables, variable réelle لازم تدي لي فالور تاعها فيها. Alors نقولوا على la fonction si la fonction f هذه admet des dérivés partiels, on a le R2 يعني dérivé par rapport à x par rapport à y, on a un point A, on appelle gradient de f, le point هذا A, le vecteur noté grade f, on nabla f, en A1 et A2 défini par le gradient بكل بساطة هو le vecteur المركبات نتاعو هما la dérivée par rapport à x et la dérivée par rapport à y. Voilà, هذا هو. Maintenant نفوتو la définition تاع la matrice jacobienne. La matrice jacobienne نهضرو عليها كي تكون عندنا une fonction vectorielle. في الحالة تاعنا هذه مثلا فونكسيون تدي فونكسيون دو دو فاريابل من الأو وتدي لي فالور تاعها مش في الار، في الار 3 مثلا. انا خديت مثال تاع ار 3، نقدرو نديو اي حاجة ار 2 ار 3 ار 4 ار 1 اون جينيرال. دونك سي فونكسيون فيكتوريال تدي لي فالور تاعها في ليسباس ار 3. دونك هاد لا فونكسيون سي elle admet des dérivés partiels par rapport à tous ces trois fonctions في le point 1 à 2 on appelle matrice jacobienne de f في le point هذاك 1 à 2 la matrice de à 3 lignes et 2 colonnes notée JF de 1. 3 هذه 3 lignes منين جات؟ 3 جات من هذا الطرو هذا من ليسباس داريفي لا ديمونسيون تاعو البعد تاعو، والدو هاد الطرو تاع لي ليني، والدو كولون الأعمدة جات من ليسباس تاع R2 U راهو في ال R2. دونك هاد لا ماتريس جاكوبيان الي ديفيني بار هاي كيفاش مديفينيها. قداه ليني اون ليني دو ليني تروا ليني قداه كولون 1 2. في لا بروميير لين واش تلقاو الغراديون تاع F1 هذا F1 بارابور ا X ديريفي دو F1 بارابور ا Y. في الدوزيام لين تلقاو الغراديون تاع F2، في التروازيام لين تلقاو الغراديون تاع F3. هذا بكل بساطة نكتبوها هكذا، هي اون جينيرال تكتب هكذا مي هذا للتوضيح. دو زيكزومبل ساهلين. نديو لا فونكسيون اف هذه هي هذه، اما نحوسو على الغراديون تاعها نحسبو واش نديرو. هذه سي فونكسيون ا فالور ريال تدي لي فالور تاعها في ار باسكو سي ال. دونك هاي لا ديريفي باسي بارابور اكس بارابور اي. دونك الغراديون شنو هو؟ الغراديون هو كيلكو سوا اكس اي، هذا الغراديون بور توت اكس اي هو نحطو هنا. سي الفيكتور فيه لا كومبوزونت الاولى هي اللي دير بارابور اكس بارابور اي. باغ اكزومبل انا عطيتكم كالكوزون نديو دي كوبل مثلا الغراديون تاع اف بوان 0 نعوضو هنا اكس بزيرو نلقاو 0 الغراديون تاع اف في البوان 1 موان 1 نعوضو هنا اكس بالان والايكغيك بالموان 1 وهنايا نعوضو اكس بالان دومي والايكغيك بالان دومي. حاجة سهلة واضحة. دوزيام اكزومبل سي فونكسيون فيكتوريال. l'ensemble de départ تاعها هو r carré و l'arrivée 1 2 3 صافي r 3. هنا واش نديرو؟ هادوك لي فونكسيون باردون الوغ لي فونكسيون اف هادوك اف 1 و اف 2 اف 3 ها موين باردون اف 1 و اف 2 و اف 3 ها موين. باش نحسبو لا ماتريس جاكوبيان يحكي لا لين الاول واش هي لا ديريفي دو اف بارابور اكس و بارابور ايكغيك وين. هنا لا دوزيام نحكم اف 2 ديريفيها بارابور اكس بارابور ايكغيك ونحطهم هنا كيف هذه اف 3 مش اف ثاني غلط بارابور اكس بارابور ايكغيك عادي كيف كيلكو زيكزومبل. كاين لا جاكوبيان في لو بوان 0 0 نعوض اكس ايكغيك بالصفر نلقاو هذه لا ماتريس جاكوبيان بارابور 1 نعوض اكس بلا ايكغيك بلا لا جاكوبيان بارابور 1 موان 1 في لو بوان موان 1 موان 2 بلوتو نعوضو لهنا ونلقاو هذا الشيء هنا. فوالا هاد لا رومارك واش فيها؟ سي رومارك مهمة هذه. لي ديفيرونسيال نقدرو اون بو اكرير لي ديفيرونسيال اللي عرفناهم في الفونكسيون ديفيرونسيال اون اوتيليزون لا ناسيون دو غراديون في البوان 1 سي اف هذه نها سو لا فورم لا ديفيرونسيال. إذا كانت تشوفو بلي الديفيرونسيال تاع اف اش واش هو اللي قلنا هو
la dérivée partielle de x, de f par rapport à x في h1 plus dérivée partielle de f par rapport à y في h2. Et voici le produit scalaire, هو produit scalaire تاع الجراديون في h. Voilà. Et en utilisant la notion de la matrice jacobienne de f qui est la fonction vectorielle, le différentiel que je vais تكتب sous la forme هذه. Le différentiel chez moi ما هو إلا la matrice jacobienne تاعنا مضروبة في الفيكتور h. في l'exemple تاعنا هذا البرودوي هذا راه صحيح علاش باسكو 3 ليني ماتريس فيها 3 ليني 2 كولون 3 ليني 2 كولون تقابل مع 2 ليني نتاع اش نكتبو هكذا طويل عمود فيه 2 لين 1 كولون. الوغ 3 2 2 1 تخرج لنا 3 1. فوالا دونك هكذا الديفيرونسيال في البوان 1 دو اف كي تكون لا فونكسيون فيكتوريال سي لا ماتريس جاكوبيان فوا اش. بيان سور هذا اللي كتبتو قبيله هو البرودوي سكالار. تعرفوا البرودوي سكالار تاع الجزء السلمي تاع دو فيكتور هو المركبة الأولى بالمركبة الأولى زائد المركبة الثانية في الثانية والواحد. هنا رانا دينا في الار دو نقدرو نعمموه في الان en général. Voilà. Maintenant, on va parler d'une autre notion, c'est une généralisation les dérivés partiels. Il y a les dérivés suivant un vecteur, ou là on a la dérivée directionnelle. واش هي هذه؟ كي تكون عندنا f une fonction définition de R2 dans R, il y a un point de vue V un vecteur unitaire. ما معنى unitaire؟ لازم la norme تاعو تساوي واحد. De telle sorte que هاد les conditions لازم يحققوا لنا انه la fonction d'une seule variable t اللي تدي الفالور تاعها f a plus tv صافي لازم تكون définie au voisinage de 0. يعني كي يكون تسمى هذه لازم تكون au voisinage de 0. هاي لا ديفينيسيون تاع la dérivée directionnelle. Si هاد la fonction هذه c'est une fonction d'une seule variable t هاي كما معروف. إذا كانت هذه راهي ديريفابل في البوان زيرو لا ديريفي نتاعها في زيرو elle s'appelle la dérivée تاعها elle s'appelle dérivée de f en a suivant le vecteur v parce que la t هذه باه نديريفيها تعتبر كأنها تركيب تاع f مع لا فونكسيون هذه a plus tv donc a plus tv راهي تركيب تاع دالتين f مع الدالة هذه المتغير تاعها هو t. دونك كيفاش يتعرف قلنا هاد لا ديريفي تاعها في البوان زيرو يسمى هو لا ديريفي دو f في البوان a suivant le vecteur v. il se note ما نوتيوه رمزولو بالدي انديس v f. الفرق بينه وبين الديفيرونسيال باه منخلطوش هذا الدي نديوه مينيسكول والاخر تاع الديفيرونسيال كيما شفنا سي ماجيسكول كي دوني بار واش هي ها هي لا ليميت نهاية النسبة تاع الدالة اف هذه ذات المتغير الواحد باه نحسبو الديريفي تاعها في البوان زيرو. ها نهاية تي طون فير زيرو تاع هذه ناقصة ديال تي. هذا يساوي هو لا ديريفي تاع الاف في البوان ا سويفون لو فيكتور في. كون تلاحظوا كي نحيو في هذا نحطوه مثلا نعوضوه بلي فيكتور تاع لا باز كرونيك. كون نحطو في ايكال 1 0 نلقاو لا ديريفي بارسيال بارابور اكس. كون نحطو في هو 0 1 نلقاو لا ديريفي بارسيال تاع اف بارابور ايكغيك في البوان ا. على هذه قلت لكم هو سي اون جينيراسيون تحميم. فوالا دي اف هذا ثاني la dérivée de f في le point 1 suivant le vecteur v نسموها ثاني la dérivée directionnelle de f في le point 1 dans la direction v. bien sûr كنعوض ال a بالكوبل و v بالكوبل هذا هذا لا ليميت تولي هكذا. ان تيورام مهم بزاف يعطينا اكزاكتومون كيفاش بلا ما نحسبوا لا ليميت كيفاش نعرفوا لا ديريفي كيفاش نحسبوها. سي اف est une fonction différenciable alors هاد لا فونكسيون est dérivable sur un voisinage de 0 pour tout et sa dérivée هي ها كيفاش تحسب. هذا لا ليميت هي البرودوي سكالار تاع الجراديوم تاع اف بوان مضروب في الفيكتور في. فيكتور في اون بارتيكولي كي يكون لا نورم تاع في ايكال 1 يعني اونيتير. هاد
la dérivée directionnelle TF en 1 dans la direction V existe et sa valeur est donnée par 1. Et la valeur de la dérivée directionnelle de F au point A suivant la direction V. Du coup, au lieu de نحسبوا la limite, نحسبوا فقط البرودوي سكالار تاع الجراديون تاع F. الجراديون واش هو الديريفي الفيكتور اللي فيه ديريفي بارابور اكس ديريفي بارابور واي تاع اف بوان ا مضروب في في هذا سان فيكتور يكون حتى هو عنده الاخر تاعو برودوي سكالار يعطينا لا ديريفي ديريكسيونيل دو اف سويفون في كي ما تكونش في يونيتير يعني كي ما تكونش لا نورم تاع ا بكل بساطه لا ديريفي ديريكسيونيل تاع اف سويفون في ما هي الا هذيك تاع قبيله نقسموها فقط على لا نورم تاع في. ان اكزومبل سهل خلاص. ان اكزومبل عندنا la fonction هذه elle est différenciable sur R parce que c'est un polynôme. أول نحسبو لي ديريفي بارسيال تاعها بارابور إكس بارابور إيكغيك نحسبو الجراديوم. هنا المطلوب هو لا ديريفي ديريكسيون دو اف في البوان 1 موان 1 اللي هو أ سيغون لو فيكتور في 1 2 نعوضو نحسبو لي ديريفي بارسيال نعوضو الإكس إيكغيك بالأن موان 1 ها واش نلقاو هادي من جهة خلاص. حسب هنا تلاحظوا بلي الفيكتور في ماهوش يونيتير باسكو لا نورم تاعو تساوي راسين دو 5 متساويش ل 1. دونك لا ديريفي بارسيال لا ديريفي ديريكسيونيل دو اف بوان 1 موان 1 سويفون لا ديريكسيون في ها هو سي الجراديون تاع اف بوان 1 مضروب في برودوي سكالار في في على نورم. هذا نعوضوه بما واش لقيناه لهنا والفي نعوضوه بالقيمه اللي عطيناها راسين دو فالور معروف البرودوي سكالار هذا في هذا زائد هذا في هذا خلاص نلقاو لا فالور موان 3 سي راسين دو 5. وشكرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.